مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ اليوم رح تقيموا لنا style. أنا style ال style العادي يعني يا جماعة، ما شاء الله، اللهم بارك. يا جماعة شو رايكم بهدول التنورات يا جماعة؟ نحن تناري. المهم يعني يا جماعة نحن هذاك العيد يعني جبنا فيه فساتين. ايه، فاليوم قررنا نغير ونجيب هذول. شوفوا حلو. طلعنا الحمد لله، هلا صلينا صلاة العيد الحمد لله. الله يعني شوفوا يا جماعة، يا جماعة. ملحنته أحلى. أنا بحس تبعيتي أحلى. لا تبعيتي صح يا جماعة، تبعوت فرع صغار. أنا بحبهم هيك. لا أبدا تبعوت. يا جماعة نحن توأم أو لا؟ بدك تعرف. هلا نحن عم نتمشى شوي شوي، بعدين بنروح على البيت. بعدين بنشوف الخوارق إن شاء الله بإذن الله. الله يعيد نصور لكم كمان فيديو. يا جماعة آخر مرة بنشوف هذا الجامع، الله يعيدها علينا يا رب ويرزقنا يا رب. يعني هاي آخر مرة، يعني هاي آخر الله. راحت العيد معانا 2026 إن إن شاء الله. شاء الله. بس مين أكبر 5 دقايق، أنا ولا سالي؟ بدك تعرف. حبكم، bye. لا تنسوا ال like والاشتراك. شوفوا يا جماعة كيف ندور. يلا 1 2 3. نوصل يعني 600 مشترك إن شاء الله. مع السلامة. بس bye.